ليش؟ يابا احنا مو ب 2007، دنلعب ب 2023. يونس محمود اعتزل اليوم البارحة. هذا شبيه ابو الازرق بس يركض وياهم ما يطلعوه، ايش نزله للملعب؟ يوم هذا الحكم مال اللعبة هو المسؤول عن اللعبة، غير يحكم. شو ماكو لواعيب حلوين؟ اي هذا حلو، اللاعب يشبه كريستيانو، شو اسمه هذا؟ انشبي وقت حلو ما حلو، لا ارجع هسه بالكوشه باعي وسكتي. هي مرة أخرى، المحاولة مرة أخرى هنا، الله! جول! اخو خيته هذا اللاعب سبع، يما فدوى الله على هذا الجول الخنفشاري، الله يحفظك لامك ان شاء الله. جول! هذا ابراهيم بايش البطل، يقول حتى هو مغمض. أوه! العراق 1، العراق 1، عاش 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 العراق عاش. ركلة جزاء الآن، المحاولة والهدف. عمي هذا جزاء كلك هيك الطو، ليش ما صفر الحكم؟ الوقت انتهى. 100% مرتشي هذا الحكم، ما يستحقون هذا الجول، حرامات. يلا وينكم لواعيبنا اهل الغيرة؟ لا لا، اخ لو الزمه للحكم الا اكسره. اوف ليش ما صدى هذا الجول؟ شي لو اني نازله كان صديتها، كرهت هذا الجول، شي بدلوه. يلا يا أسد، أمجد عطوان، إن شاء الله هدف، الله! جول جول يا بطل. أوه. أوه. على كيفك يا رجال، لا تقلب لنا الفرح حزن، هدي هدي. جول! طلعوا برا ولكم، طلعوا. yes 2-1، هاي فزنا فزنا، عاش العراق. الآن حذاري إلى مثل هذه الكرات، كرة ملعوبة الآن وهنا الهدف. انا على الاب الطوبة وانا على الاب. هنا الهدف إذا بالنسبة إلى يا رجال عيب، ما تسوى هي طوبة، بعدنا متعادلين يا معود. ها هي ما دام رجعوا بالنتيجة وتعادلوا مرة ثانية راح يفوزون علينا، الواعيب لو تماسيح. خراب ان دروحي من الطوبة، ايش جابك هيك طبيتي بالجول؟ إن شاء الله الهدف الثالث قادم لمنتخبنا الوطني، كرة ملعوبة الآن هنا عراقية، الله! جول! الله أكبر عليك يا عراق، جول! احنا لا اسسنا الملعب واحنا نلعب.